فالآن أنا أذكر أمامكم قصة جميلة من حياة سيدنا الإمام الأعظم إمام أبي حنيفة النعمان بن ثابت رحمة الله عليه رحمة واسعة. فهو كان إماما بارعا للمسلمين، وكان إمام الفقه، فقد جمع الفقه ورتب المسائل الفقهية وأرشد المسلمين إلى طريق الصواب، وأخذ كل علومه من أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم. بعض الناس هم ينتقدون على سيدنا الإمام الأعظم أبي حنيفة بأنه ترك الحديث وذهب إلى الرأي، وهكذا هم يقولون هو كان من أهل الرأي وليس كان من أهل الحديث. فهذا اعتراض خطأ على إمامنا الإمام أبي حنيفة رحمه الله تعالى، لأنه كان إماما في الحديث، وكان إماما في الفقه، وكان رجلا صوفيا عابدا زاهدا ساجدا لله تعالى، وكان رجلا طيبا. ويقول العلامة ابن نجيم في كتابه الأشباه والنظائر في آخر الكتاب يذكر قصة من حياة إمامنا الأعظم إمام أبي حنيفة رحمه الله تعالى، ويقول: أنا إمامنا الأعظم في زمن هارون الرشيد، وأيضا كان صغيرا، وكان عمره صغيرا جدا، كان طفلا. فجاء بعض علماء النصارى من الروم وقالوا: نحن جئنا بثلاثة أسئلة. بعض علماء النصارى من هناك وقالوا: نحن جئنا بثلاثة أسئلة، فلو أجاب واحد منكم أو أحد منكم عن هذه الأسئلة نحن سنعتنق الإسلام وندخل في الإسلام ونترك دين النصرانية. ولكن لم يستطع أحد أن يجيب عن هذه الأسئلة، فلا بد لعلمائكم أن تتنصروا أو أن يتنصروا، أي يقبلوا دين النصرانية ويدخلوا في النصرانية. هكذا جاءوا بالتحدي، التحدي challenge، جاءوا بالتحدي وقالوا: من سيجيب عن هذه الأسئلة الثلاثة؟ فجمع خليفة المسلمين جميع العلماء والمشايخ والفقهاء والمحدثين والأئمة عنده في دار السلطنة، وجمع كلهم في قاعة كبيرة، وقال لهم: هذا ضيفنا جاء من روما، وهو يريد أن يسأل سؤالا أو ثلاثة أسئلة، فمن منكم يجيب عن أسئلته؟ فكان جالسا فوق كرسي كبير مع الملك مع الخليفة، فهو قال: هذه أسئلتي الثلاثة. السؤال الأول: أنتم تقولون بأن الله سبحانه وتعالى خلق جميع الخلق، فماذا كان قبل خلق الله سبحانه وتعالى؟ يعني ماذا كان قبل وجود الله سبحانه وتعالى؟ كان أي شيء موجودا قبل وجود الله؟ هذا السؤال الأول. والسؤال الثاني هو قال: أنتم تقولون بأنه جاء في القرآن آية بأن الله سبحانه وتعالى قال: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فأنتم تذكرون لله وجها كما للإنسان وجه، فأخبروني بأن وجه الله سبحانه وتعالى الآن في أي جهة؟ هل في جهة الشرق أم في جهة الغرب، في جهة اليمين أم في جهة الشمال؟ يعني أين وجه الله سبحانه وتعالى، في أي جهة؟ هذا السؤال الثاني. والسؤال الثالث وقال: ذكر في القرآن الكريم كل يوم هو في شان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيعني أن الله سبحانه وتعالى في كل وقت وفي كل حين يظهر شأنه ومكانته سبحانه وتعالى،
فأخبروني في هذا الوقت ماذا يفعل الله سبحانه وتعالى، ويعني أي شأنه وأي مكانته ظهرت في هذه الآونة والآن. هذا هو السؤال الثالث. فسأل هذه الأسئلة الثلاثة، فسكت جميع العلماء والمشايخ ولم يستطيع أحد أن يجيب. فكان الإمام الأعظم ولدا صغيرا مع أبيه، فهو قال لأبيه: يا أبي، أنا أريد أن أجيب عن هذه الأسئلة. فقال: أنت رجل صغير، أنت طفل صغير، وأنت لا تستطيع أن تتكلم أمام هؤلاء المشايخ والعلماء، ولهذا اجلس. ولكنه قال: لا يا أبي، أنا سأجيب عن هذه الأسئلة. قام وتقدم وقال: أيها الخليفة، أنا إن شاء الله سأجيب عن هذه الأسئلة، ولكنني سأجيب بشرط واحد، وشرطي أن يقوم هذا السائل من الكرسي ويقوم أمام الناس وأنا أجلس على الكرسي، لأن نبينا صلى الله عليه وسلم قال: اليد العليا خير من يد السفلى. فأنا المجيب وهو السائل، فأنا سأجلس على الكرسي وهو سيقوم أمامي ويسأل وأنا أجيب. فهكذا تحير ذلك الضيف وقال: كيف يتكلم هذا الطفل؟ ولكنه يعني قام من كرسيه ويعني هو وقف أمام الناس، وذلك الطفل الصغير نعمان بن ثابت جلس على الكرسي وقال: اسأل الآن. فقال: سؤالي الأول: ماذا كان قبل وجود الله؟ فقال: عد أمامي، يعني هل أنت تعرف العدد؟ فعد أمامي. فقال: 1 2 3 4 5 6 8 9 10 إلى 10 المهم. ثم قال: خلاص، يعني هذا وصلت إلى 10، الآن عد من 10 إلى الخلف. فقال: 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. فعندما وصل إلى 1 سكت، فقال: لماذا أنت لا تعد قبل 1 ماذا؟ فقال: قبل 1 0، لا شيء موجود قبل 1. قبل 1 انتهى العدد، وقبل 1 يبقى فقط 0. فقال: هذا في عددكم وهذا عند البشر. فجاءوا بالمصباح ونوروه أمام السائل، والمصباح حوله الزجاجة، أنتم تعرفون الزجاجة حوله، وهو المصباح. عندما نورت المصباح أمامه فسأله الإمام الأعظم النعمان بن ثابت قال: قل لي هذا نور المصباح. فنور المصباح وجهه إلى أين؟ هل وجهه إلى اليمين أم إلى الشمال أم إلى الشرق أم إلى الغرب؟ فقال: هذا نور، والنور ينير كل المكان، ونحن لا نستطيع أن نقول بأن وجه النور إلى الشمال أو إلى الجنوب أو إلى الشرق إلى الغرب. هذا نور، والنور يكون في كل مكان مساويا وينور كل المكان مساويا، ونحن لا نستطيع أن نقول بأن النور الآن إلى اليمين أو إلى الشمال. فتبسم النعمان بن ثابت وقال: مثل الله سبحانه وتعالى بوجوده في سورة النور وقال: الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور. هكذا قرأ هذه الآية وقال: كما أن المصباح لا نستطيع أن نقول وجهه إلى اليمين أو إلى الشمال، هكذا نور الله سبحانه وتعالى في كل مكان. ثم قرأ هذه الآية: أينما تولوا فثم وجه الله. ففي كل مكان نور الله سبحانه وتعالى موجود بلا امتياز وبلا تفريق. ثم قال: الآن ما سؤالك الثالث؟ فقال: سؤالي الثالث هو
كل يوم هو في شان، يعني في كل وقت يظهر شان الله ويظهر مكانة الله سبحانه وتعالى. قل لي الآن ماذا فعل الله سبحانه وتعالى الآن؟ فقال أنت جئت بالتكبر وأنت جئت بالكبر، ففعل الله سبحانه وتعالى هذا الكرم بأنه أذلك أمام المسلمين وأكرمني وأنا طفل صغير أمام الناس وأنا أجبتك الثلاثة. ففي هذا الوقت أكرمني الله سبحانه وتعالى بالإجابة، وأذلك الله بكبرك وأذلك الله بتكبرك. وهكذا ظهرت مكانة الله سبحانه وتعالى في هذه الآونة. فهكذا يعني نصر الله سبحانه وتعالى عبده وهو أجاب بعلمه وبفضل الله سبحانه وتعالى إجابة صحيحة، وبهت الذي كفر وجاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. فهذه كانت قصة من تراثنا من كتاب الأشباه والنظائر، ومصنفه ابن نجيم رحمة الله عليه. أنتم تستطيعون أن تقرأوا هذه القصة من هذا الكتاب الذي أنا ذكرت أمامكم. فما أنه لا يوجد قبل الواحد أي عدد، وهكذا لا يوجد قبل وجود الله سبحانه وتعالى أي شيء، فهو الأول والآخر والظاهر والباطن، لا شيء قبل وجود الله سبحانه وتعالى، فهو الأول. هذا جوابك عن السؤال الأول. ثم قال اذكر السؤال الثاني، فقال جاء في القرآن الكريم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فقل لي الآن وجه ربك في أي ناحية؟ في ناحية الشمال أم في ناحية الجنوب؟ في ناحية الشرق أم في ناحية الغرب؟ فأجاب النعمان بن ثابت الإمام الأعظم في صغر سنه قال نعم ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، ولكن أنا سألتمس من الخليفة الآن نوروا المصباح أمام السائل.